نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول البدع بيننا وبينكم الجنائز. أخونا الطالب علي قاسم جبار غزوابي بمدرسة الجربة الابتدائية يقول: أرشدوني على طريقة أحفظ بها كتاب الله تعالى. نوصيك بالعناية بالحفظ والإقبال على ذلك، واختيار الأوقات المناسبة للتحفظ كآخر الليل أو بعد صلاة الفجر أو في أثناء الليل، في أوقات التي تكون فيها مرتاح النفس حتى تستطيع الحفظ. ونوصيك أيضا باختيار الزميل الطيب الذي يساعدك. الزميل الطيب يعينك على الحفظ والمذاكرة مع سؤال الله التوفيق والإعانة. تسأل ربك تضرع إليه أن يعينك وأن يوفقك وأن يعينك من أسباب قطع الطريق. ومن استعان بالله صادقا أعانه الله ويسر أمره. اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك.